مشان هيك سالنا مين هو الشخص اللي وراء هالتجدد كله. قالوا لنا انه الفضل الكبير لكل هالنشاطات اللي عم بتصير والتجديد اللي عم بيصير بيعود لبلديه دبي، فكان عندي اصرار بالتالي انه يكون اول ضيوفنا هو مدير عام بلديه دبي. ضيفنا لليوم السيد قاسم سلطان البنا. اهلا وسهلا فيك معنا ونهارك سعيد. اهلا وسهلا بكم. بالواقع حضرتك بغنى عن التعريف، ما رح نسهب يمكن عن نشاطاتكم، يمكن نظره سريعه لدبي فيها تقوم بكل الواجب. وبكل الاحوال انا كثير حسيت انه يمكن الكلام يعجز عن التعبير، ويمكن ما رح نقدر بس بالحكي ننقل للمشاهدين اهم الاشياء اللي عم نشوفها بدبي. مشان هيك مصوري LBC دائمي النشاط تنقلوا من منطقه للثانيه بدبي، جالوا على اهم المناطق ورجعوا لنا بهالشريط المصور اللي رح نتابعه سوا انت وياك. من بعده بنعلق عليه ونبدا حديثنا ان شاء الله. من ساعة وصول السائح لمطار دبي الدولي، هالمطار اللي يعتبر الأكبر بالعالم العربي، بحس وكأنه كل التسهيلات بتتقدم له حتى تكون إقامته إقامة موفقة. عرفت دبي عمران منقطع النظير بال20 سنة الأخيرة، خاصة على صعيد الفنادق والمراكز التجارية اللي تكاثرت بشكل ملحوظ بالإمارة. تعتبر فنادق دبي من أهم الفنادق بالمنطقة، البعض منها مطل على البحر والبعض الآخر بوسط المدينة قريب من الأسواق. بتأمن فنادق دبي كل مستلزمات الراحة لنزلائها، من خدمة دائمة 24 ساعة على 24، حق الدخول إلى شبكة الإنترنت، مطاعم، مسابح ومراكز خاصة مجهزة لممارسة كل أنواع الرياضات. بالإضافة للفنادق بتكتر بدبي مجمعات الشقق المفروشة اللي غالبا ما بتختار العائلات لقضاء العطلة، خاصة وأنها بتكون قريبة جدا جغرافيا من مراكز التسوق. أما مراكز التسوق فبيزيد عددها عن 20، بيجمع بين جمال الهندسة الخارجية والداخلية، دقة الترتيب وذوق الديكورات المستحدثة لجذب السواح. هالمراكز بتشارك بمجملها بكل فعاليات شهر التسوق، وقد تصل قيمة التنزيلات بهالفترة لأكثر من 70%، إشارة إلى أنه هالمراكز بتفتح أبوابها إجمالا من 10 صباحا حتى 10 ليلا. وعلى سيرة الساعة، التوقيت المعتمد بدبي هو توقيت غرينتش زائد 4 ساعات. السائح اللي بيوصل إلى دبي وبعد ما يصول ويجول على أهم مظاهر العمران والحداثة بالمنطقة، لابد أنه يزور بعض الأماكن القديمة اللي بتحفظ ذاكرة هالإمارة، مثل منزل الشيخ سعيد ومتحف دبي الوطني اللي بيستقبلوا الزوار من الصبح للمساء، حتى يكون بإمكان الجميع القيام بزيارة هالأماكن مع دليل سياحي بيعطيهم كل المعلومات التاريخية. أما محبي الرياضة فدبي كمان ما نسيتون،
والإمارة عامرة بملاعب واسعة لممارسة أهم الرياضات مثل الجولف، البولو، الألعاب المائية، صيد السمك، القوس والنشاب وركوب الخيل. عدا عن العوامل العمرانية اللي حكينا عنها، عامل اجتماعي كان له دور أساسي بجذب السواح وتهافتهم لزيارة هالمدينة، هو اهتمام أهل الإمارة بالزائر وعدم ترددهم عن تقديم أي مساعدة، والأهم تهافتهم ليستقبلوا كل الزوار بالأهلا وسهلا ويتمنوا لهم إقامة وايد حلوة على أولاد أهل دبي.